هاي مدرسة التقية في الحي العسكري. هاي أول قاعة امتحانية، صف خامس، امتحانهم اليوم لغة عربية، والصف السادس اجتماعيات. هذا حال طالب قاعد على الرحلة، كل الماي جواه. ايه. هاي القاعة الثانية. انتبهن علي من السادس. من اهم حقول النفط في محافظة الضالع 5 سنين، قلنا 5 وهي 6000. ماكو عيني. رديهم لا الخامس هذا. صار عيوني صار. وين يا ونوقف هنا بالساعة إلى باب المدرسة. ابو قاعد هنا؟ ايه. المدرسة أريدها مفعول به، المدرسة أريدها تكون شنو؟ مفعول به. زين، السؤال الثاني: أعربي ما يأتي. فازت اللاعبات.